الكلمة الآن للسيدة فطة سادات. موجودة؟ تفضلي. نناقش قانون المالية لسنة 2018 في ظروف اقتصادية ومالية متدهورة التي تسببت فيها هذه السلطة التي تواصل في تعنتها الهروب إلى الأمام، والتي تنسب تجاوزا الوضع الراهن لسبب وحيد، وهو انخفاض من سعر البترول منذ سنة 2014، وهي تتستر عن سياساتها المبنية عن عدم وجود استراتيجية النهب، الاستحواذ عن الأموال العمومية أي أموال الشعب الجزائري، الذي هو مقص اليوم من متابعة هذه المناقشة. لكن لنجاعة هذه الرقابة كان يقتضي الأمر مسبقا أن يطرح للمناقشة القانون المتضمن تسوية ميزانية الدولة لسنة 2017 للقيام برقابة لاحقة عن كيفية استغلال المال العام، وأن تقدم الحكومة الحسابات في هذا الشأن في الأوان المناسب، وليس بعد مرور 3 4 أو حتى 5 سنوات. كما من الخطير أن نلاحظ أنه حذفت من مراقبة نواب الشعب الجزائري جزء ملحوظ من ميزانية الدولة المتمثل فيما سمي بالحسابات الخاصة للخزينة العمومية، فلا خصوصية عندما الأمر يتعلق بتجسيد الشفافية بخصوص التصرف في المال العام. سيدي الوزير المالية، في الشهر الفارط أكدتم أن مبرر اللجوء للتموين غير التقليدي يكمن في تحقيق إصلاحات هيكلية اقتصادية، بناء اقتصاد متنوع، والخروج في النهاية من التبعية المأساوية للمحروقات. لكن إتمام قانون النقد والصرف والقرض الذي أباح عملية تنسيق الأوراق النقدية هو مصدر لتضخم فادح وتدهور مأساوي لظروف معيشة الجزائريين دون أي علاقة وخلق التنمية الاقتصادية. أين أنتم من وعودكم وتصريحاتكم؟ أين أنتم إلا كل هذا مجرد تضليل، وهم، تغليط ومخادعة أخرى، إذ أن الآثار غير موجودة بالنسبة لمضمون مشروع قانون المالية المطروح اليوم أمامنا. بالفعل لم يخصص أي تموين أو استثمار للطاقات المتجددة التي من شأنها أن تشكل ثروة بديلة لاقتصاد البلاد. كذلك إن الميزانية المخصصة لقطاع السياحة والصناعة التقليدية ضعيف تماما إلى الدرجة أنه يثير الضحك، فلا استثمار في هذا القطاع كذلك. ثالثا، يفتقر قطاع الزراعة لتوجه جديد أو دعم ناجع. إن الارتفاع المرعب لأسعار الخضر والفواكه يدفعنا إلى التوجه عند الطبيب لكي يقدم لنا وصفة طبية لاستهلاك الفواكه وحتى الخضر، منها الطماطم والبطاطا، وإما اللحوم فحدث ولا حرج. يساهم قطاع الصناعة والمناجم بمقدار 5% في الناتج المحلي الخام، ولا وجود لأي تموين لمشروع هيكلي يخص هذا القطاع. والمخجل الملاحظة أن قيمة السيارة التي تم تركيبها في الجزائر يفوق بكثير قيمة السيارة المستوردة. أخطر من ذلك، فإن في قطاع آخر بالرغم من الوعود المتكررة لوزير الصحة لم يبادر بعد برفع التجميد عن مشاريع بناء المراكز الاستشفائية الجامعية عددها 6. الأكيد أن هم الحكومة لا يكمن في السهر على صحة المواطن، رغم أنه مكرس في الدستور الجزائري على غرار جل الحقوق والحريات الفردية والجماعية المكرسة، ولكن تبقى مجرد حبر على ورق. سيدي وزير المالية، بخصوص بعض التدابير المقترحة في شأن هذا القانون،
في الضريبة على الثروة غير مجدي تماما، لأن الجميع على العلم أن المال موجود في السوق الموازية أو في البنوك الخارجية. حقيقة وعن صواب إن الشعب الجزائري على علم بمكان تواجد 1000 مليار دولار التي تبخرت في الطبيعة. كما بالزيادة إن رفع من قيمة الرسوم يضر فقط بالمواطن المغبون الذي يجد نفسه مضطر إما للهجرة إما للانتحار. فأقول بأنه سيد الرئيس أعضاء الحكومة من الثابت أن في هذا شكرا السيدة فطة.